وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم والمتجددة، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومع صحابي جديد كان له مكانة في الإسلام، كما كان يقول عنه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. هذا الصحابي الجليل كان رجلا مجاهدا خاشعا لله، مخلصا له سبحانه وتعالى، لم تغره زينة الدنيا ولا مظاهرها، مع أنه ولي من المسلمين إمارة فكان واليا عليها. إنه سيدنا عتبة ابن غزوان رضي الله عنه وارضاه. عتبة بن غزوان، هذا الصحابي الجليل الذي لم يشع اسمه كثيرا بين الناس وبين عوام الناس، لكن عندما نقرأ قصته ونتداول سيرته سنرى كيف أنه كان من كبار الصحابة رضي الله عنه وارضاه. قصتنا معه تبدأ حينما كان سيدنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه كان بعد صلاة العشاء قد أوى إلى فراشه، وكان يريد أن يصيب حظا من الراحة ليستعين بها على العس في الليل. والعس في الليل يقصد به الحراسة. أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، نعم، كان ينام بعد العشاء ليستيقظ من الليل، ثم يقوم وينظر في الناس في الليل ليتفقد أحوالهم، يحرسهم. أمير المؤمنين رضي الله عنه. لكن النوم في تلك الليلة قد نفر من عيني الخليفة رضي الله عنه، لأن البريد الذي وصل إليه في ذلك اليوم حمل إليه أخبارا ليست بسارة. ما هي تلك الأخبار؟ ورد فيها أن جيوش الفرس المنهزمة أمام المسلمين كانت كلما أوشك جنده، أي جند المسلمين، أن يجهزوا عليها وينتهوا منها ويقضوا عليها، كان يأتيهم المدد من هناك وهناك، فما تلبث أن تستعيد قوتها وتستأنف القتال. معضلة. جيش المسلمين يقاتل الفرس، كلما أرادوا أن يهزموهم وشعروا أن الفرس قد ضعفوا جاءهم مدد من هنا ومن هناك. ما الحل؟ ماذا نصنع؟ هذا الجيش لا نستطيع أن نهزمه لأن المدد ما زال يأتيه، فما الحل؟ هذه المعضلة أقلقت سيدنا عمر بن الخطاب، وقيل له إن مدينة الأبلة، هذه المدينة كانت في جوار البصرة، ألحقت بها فيما بعد في العراق، تعد من أهم المصادر التي تمد جيوش الفرس المنهزمة بالمال وتمدهم بالرجال. هذه المدينة الأبلة. فعزم سيدنا عمر حينها على أن يرسل جيشا، لكن ليس لقتال الفرس في ذلك المكان الذي يقاتل فيه المسلمين، لا، إنما ليفتح تلك المدينة الأبلة ويقطع إمدادات الفرس منها. لكنه بعد ذلك اصطدم بمشكلة أخرى، اصطدم بمشكلة أن الرجال عنده قليل، لم يعد عنده من الجيش الكثير، لأن شبان المسلمين شيوخهم وكبارهم
خرجوا كلهم يضربون في فجاج الأرض غزاة في سبيل الله، حتى لم يبق لديه في المدينة إلا النذر اليسير، يعني قليل من الرجال. فماذا فعل؟ فعمد إلى طريقته التي عرف بها، ما هي؟ كما يقول المؤرخون: التعويض على قلة الجند بقوة القائد. وإن كان الجند قليلون، لكنه كان الآن يجب أن يعتمد على شيء آخر، وهو أن يعتمد على قوة القائد الذي سيقود المعركة. فنثر كنانة رجاله بين يديه، وأخذ يعجم عيدانهم واحدا بعد آخر، جعل أسهما لكل قائد، ثم جعل ينثر ليرى من هذا القائد الذي سيختاره. ثم ما لبث أن هتف فقال: وجدته، نعم وجدته. ثم قام من فراشه ونهض وهو يقول: إنه مجاهد عرفته بدر وأحد والخندق وأخواتها، وشهدت له اليمامة ومواقفها، فما نبى له سيف، أي ما أخطأ له ضربة سيف، ولا أخطأت له رمية. لقد هاجر الهجرتين، كان سبعة أسلموا على ظهر الأرض. من هذا الصحابي؟ يقصد سيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه وارضاه. ولما أصبح الصبح قال للناس: ادعوا لي عتبة بن غزوان رضي الله عنه وارضاه. ثم جاء عتبة بن غزوان إلى الخليفة، إلى أمير المؤمنين، فعقد له سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه، عقد له الراية على 312 رجلا فقط. هذا كان ما بقي، وهذا ما استطاع أن يجهزه له سيدنا عمر بن الخطاب، 312 رجلا. لكنه وعده بأن يمده تباعا بما يتوافر له من الرجال، ما إن يتوافر لسيدنا عمر رجال سيمده به، لكن الآن هذا الذي توفر. ولما عزم هذا الجيش الصغير على الرحيل، وقف الفاروق يودع قائده عتبة ويوصيه وصية، فقال له: يا عتبة، إني قد وجهتك إلى أرض الأبلة، وهي حصن من حصون الأعداء، فأرجو الله أن يعينك عليها، فإذا نزلت بها فادع قومها. انظروا الآن أحبتي إلى منهج الإسلام: فادع قومها إلى الله، فمن أجابك فاقبل منه، أي ادعو قومها إلى الإسلام أن يسلموا، فمن أجابك فاقبل منه، ومن أبى فخذ منه الجزية عن صغار وذلة، وإلا فضع في رقابهم السيف في غير هوادة، واتق الله يا عتبة فيما وليت عليه. الآن كما ذكرنا دائما وسالفا أن منهج الفتوحات الإسلامية كانت تعتمد على منهج الحبيب صلى الله عليه وسلم فيما جاء من أمر الله سبحانه وتعالى، أن ندعو الناس إلى الإسلام. لم يسلموا يدفعون الجزية، والجزية يدفعونها لقاء أو مقابل أن يحميهم المسلمين إذا أصابهم أي مكروه. ثم الثالث: إذا لم يسلموا ولم يدفعوا الجزية، إذن هي القتال، هو الحرب. حينها وقال له فيما بعد سيدنا عمر: وإياك أن تنازعك نفسك إلى كبر يفسد عليك آخرتك. إياك أن يدخل الكبر فيك، خاصة أنك الآن قائد كتيبة، قائد جيش، فتقول الآن نفسي الآن أنا قائد، أنا كلمتي مسموعة، أنا وأنا وأنا، هذه الآن التي تورد المهالك، لأنه صار في منصب، فتفسد عليك آخرتك. لأن الكبر لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نسأل الله العافية لنا ولكم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال: وإياك أن تنازعك نفسك إلى كبر يفسد عليك آخرتك، واعلم أنك صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأعزك الله به بعد الذلة، وقواك به بعد الضعف، حتى صرت أميرا مسلطا وقائدا مطاعا، تقول فيسمع منك، وتأمر فيطاع أمرك، فيا لها من نعمة إذا هي لم تبطرك وتخدعك وتهوي بك إلى جهنم، أعاذك الله وأعاذني منها. انتهى كلام سيدنا عمر. الإمارة فتنة، الإمارة بحد ذاتها
ولو كانت على أقل ما يقال أنها إمارة تبقى فتنة، لأنها تجعل من الأمير تجعل نفسه قابلة لأن تطغى وتتكبر وتتجبر، وكل هذا بسبب العجب، لأنها أعجبت بنفسها. مضى سيدنا عتبة بن غزوان بعد أن سمع هذه النصيحة الطيبة من سيدنا عمر رضي الله عنه، مضى برجاله ومعه زوجته و5 نسوة أخريات من زوجات الجند وأخواتهم، حتى نزلوا في أرض قصباء لا تبعد كثيرا عن مدينة الأبلة، ويقصد بالأرض القصباء ذات قصب نابت فيها، ولم يكن معهم شيء يأكلونه في ذلك الوقت. فلما اشتد عليهم الجوع قال عتبة لنفر منهم: التمسوا لنا هذه الأرض لعلنا نأكل شيئا منها، يعني ابحثوا في هذه الأرض عن شيء نأكله. فقاموا يبحثون عما يسد جوعهم، فكانت لهم مع الطعام قصة عجيبة رواها أحد الذين ذهبوا يبحثون. قال ذلك الرجل: بينما كنا نبحث عن شيء نأكله دخلنا أجمة. الأجمة مكان فيه شجر كثيف يسمى أجمة لكثافة الشجر، فإذا فيها زنبيلان. الزنبيل هو مثل القفة، القش، لكن ممكن مصنوع من شيء آخر. قال: فإذا فيها زنبيلان، في أحدهما تمر وفي الآخر حب أبيض صغير مغطى بقشر أصفر. لم يعرفوا ما هذا الحب، حب أبيض صغير، هذا الحب الأبيض الصغير مغطى بقشر أصفر. فجذبناهما حتى أدنيناهما من العسكر، يعني من المعسكر الجيش. فنظر أحدنا إلى الزنبيل الذي فيه الحب وقال: هذا سم أعده لكم العدو فلا تقربنه. فملنا إلى التمر، تركنا هذا الحب، جئنا إلى التمر وجعلنا نأكل منه. وفيما نحن كذلك إذ بفرس قد قطع قياده وأقبل على زنبيل الحب وجعل يأكل منه. فرس انقطع الحبل للجام له، وجاء هذا الفرس إلى زنبيل الحب الذي حب الأبيض المغلف بقشر أبي أصفر، فجعل يأكل هذا الفرس منه. فماذا قالوا؟ قالوا: وجعل يأكل منه فوالله لقد هممنا بأن نذبحه قبل أن يموت لننتفع بلحمه. لما أكل هذا الفرس قالوا: هذا ممكن مسموم، فممكن يموت الآن هذا الفرس، فدعونا نقتله نذبحه ذبحة شرعية قبل أن يموت ويكون ميتا فلا يحل لنا أكله. فقام إلينا صاحب الفرس وقال: دعوا الفرس وسأحرسه الليلة، فإن أحسست بموته أنا سأبقى الليل أحرسه وأنظر إلى هذا الفرس وأراقبه، فإذا أحسست بموته ذبحته. فلما أصبحنا وجدنا الفرس معافى لا ضرر فيه، يعني لم يصبه أي شيء. فقالت أختي: يا أخي إني سمعت أبي يقول إن السم لا يضر إذا وضع على النار وأنضج، يعني هذا الحب الذي وجدتموه إذا غلي على النار فإن السم سيبطل، سمعت أبي يقول هكذا. يقول: ثم أخذت شيئا من الحب ووضعته في القدر وأوقدت تحته، ثم ما لبثت أن قالت: تعالوا وانظروا كيف احمر لونه. ثم جعل يتشقق عنه قشره وتخرج منه حبوبه البيض، فألقيناه في الجفنة يعني القصعة الكبيرة التي يأكلون فيها، فألقيناه في الجفنة لنأكله. فقال لنا عتبة: اذكروا اسم الله وكلوه، يعني سموا بالله. فأكلناه فإذا هو غاية في الطيب. ما هذا الحب الذي أكلوه؟ ثم عرفنا بعد ذلك أن اسمه الأرز. نعم أحبتي، الأرز ذلك الوقت قد عرفه الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم مع سيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كانت الأبلة التي اتجه إليها عتبة بن غزوان رضي الله عنه بجيشه الصغير مدينة حصينة قائمة على شاطئ نهر دجلة، وكان الفرس قد اتخذوها مخازنا لأسلحتهم،
جعلوا هذه المدينة الأبلة مخازن فيها يضعون فيها أسلحتهم، فإذا احتاجوا شيئا أرسلوا بالمدد منها إليهم. وجعلوا من أبراج حصونها مراصد لمراقبة أعدائهم، فيها أبراج للحصون، على كل برج هنالك حرس يراقبون قدوم الأعداء إليهم. لكن ذلك لم يمنع سيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه وأرضاه من غزوها على الرغم من قلة رجاله وضآلة سلاحه، إذ لم يجتمع له من الرجال غير 600 مقاتل. بعد كل هذا وبعد أن أرسل له سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه لم يجتمع له أكثر من كم؟ 600 مقاتل، تصحبهم طائفة قليلة من النساء، ولم يكن عنده من السلاح إلا السيوف والرماح فقط، لم يكن عنده سهام، فقط سيوف ورماح، فكان لابد له من أن يستعمل ذكاءه رضي الله عنه وأرضاه. ما الذي سيفعله سيدنا عتبة؟ كيف سيفتح هذه المدينة الحصينة بما فيها من عدة وسلاح ورجال مع قلة معه من الرجال وسلاح قليل ونساء؟ ماذا سيفعل؟ يظهر هنا ذكاء سيدنا عتبة بن غزوان. جعل النساء يجتمعن وجعل لهن رايات رفعها على أعواد الرماح، رايات جعلها على أعواد الرماح، وأمرهن للنساء أن يمشين خلف الجيش، أن يمشين أين؟ خلف الجيش. وقال لهن للنساء: إذا نحن اقتربنا من المدينة فآثرن التراب وراءنا حتى تملأن به الجو. الجيش سيكون أمام والنساء في الخلف مع الرايات التي يحملنها على الرماح، وأيضا جعلن ينثرن التراب خلفهن. لماذا؟ ما هذا التصوير الذي يريده؟ قال: فلما دنوا من الأبلة خرج إليهم جند الفرس فرأوا إقدامهم عليهم، رأوا الجيش ورأوا ماذا؟ ورأوا الرايات التي خلف الجيش، ووجدوا الغبار يملأ ما خلف الرايات. فقال بعضهم لبعض، من؟ الفرس، إنهم طليعة العسكر، يعني هؤلاء فقط المقدمة، وإن وراءهم جيشا جرارا يثير الغبار ونحن قلة. هؤلاء الفرس بدأ الخوف فيهم، فدب في قلوبهم الذعر وسيطر عليهم الجزع، فطفقوا يحملون ما خف من وزنه وغلى ثمنه، ويتسابقون إلى ركوب السفن الراسية على نهر دجلة ويولون الأدبار. فدخل سيدنا عتبة بن غزوان الأبلة، مدينة الأبلة، وفتحها دون أن يفقد رجلا واحدا منها أو فيها، دون أن يقتل أحدا أو يقتل أحد من الصحابة رضي الله عنهم جميعا. ثم فتح ما حولها من المدن والقرى بعد ذلك، بعد أن فتحها، وغنم من ذلك غنائم كما يقول المؤرخون عزت عن الحصر، يعني لا يمكن لأحد، يعني يصعب إحصاؤها وتقدير كميتها، وفاقت كل تقدير، حتى إن أحد رجاله عاد إلى المدينة المنورة فسأله الناس: كيف المسلمون في الأبلة؟ كيف حال المسلمين هناك في مدينة الأبلة؟ فقال: عما تتساءلون، والله لقد تركتهم وهم يكتالون الذهب والفضة اكتيالا، يعني الذهب والفضة يتعاملون فيه صار بالكيلو من كثرته ووفرته. فأخذ الناس يشدون إلى الأبلة الرحال، يعني بدأوا يقصدون ويسافرون ماذا؟ مدينة للتجارة والعمل، هناك أموال، وهذه سنة البشر، أنهم متى عرفوا أن بلادا من البلدان فيها عمل وفيها مال فترى الناس يقصدونها للعمل، هذا ما يحصل. عند ذلك رأى سيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه وأرضاه أن إقامة جنوده في المدن المفتوحة سوف تعيدهم أو تعودهم على لين العيش، على الحياة الرغيدة والرفاهية، وتخلقهم بأخلاق تلك البلاد، وتفل من حدة عزائمهم، يعني تقلل وتضعف عزائمهم على مواصلة القتال والجهاد في سبيل الله. فكتب إلى سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه
يستأذنه ببناء مسجد البصرة. أين البصرة؟ لم تكن في ذلك الوقت، فقال في بناء البصرة، ووصف له المكان الذي اختاره له فيها فأذن له. فاختط سيدنا عتبة رضي الله عنه وأرضاه هذه المدينة الجديدة، هو من أعمر وأنشأ مدينة البصرة في العراق. وكان أول ما بناه سيدنا عتبة في ذلك الوقت مسجد عظيم في المدينة، بدأ أول شيء ببناء مسجدها، مسجد عظيم، ولا عجب في ذلك كما يقول المؤرخون، فمن أجل المسجد خرج هو وأصحابه غزاة في سبيل الله، وبالمسجد انتصر هو وأصحابه من على أعداء الله. الأصل المسجد هو الذي يجمعنا، هو الذي يوحدنا، هو الذي ننطلق منه بيوت الله سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك جعل الجنود يتسابقون على اقتطاع الأراضي وبناء البيوت. هذه هي الآن فتنة الدنيا، أصبح مال وفير، أراضي موفورة متوفرة، جعلوا يعمرون. ليست المشكلة في الإعمار وفي الكسب، لكن المشكلة حينما تكون هذه الأمور تقع في القلب مكانا تعظم بها الدنيا، أن يكون هذا المتاع الذي وصل إلينا يجعلنا نرغب في الدنيا ونميل إليها عن الآخرة، هذه المشكلة. هذا ما رآه سيدنا عتبة، فحينما رأى الجند يقتطعون الأراضي لإعمار بيوتهم هو لم يقتطع شيئا ولم يبني لنفسه بيتا، وإنما ظل يسكن خيمة من الأكسية، يعني من القماش، ذلك لأنه كان قد أسر في نفسه أمرا، أراد شيئا. ماذا أراد؟ عندما رأى سيدنا عتبة رضي الله عنه وأرضاه أن الدنيا أقبلت على المسلمين في البصرة إقبالا يذهل المرء عن نفسه، وأن رجاله الذين كانوا منذ قليل لا يعرفون طعاما أطيب من الأرز الذي وجدوه، الأرز المسلوق بقشره، ورآهم قد تذوقوا مآكل الفرس، طعام الفرس الآن بعد أن اختلطوا بهم، وطعامهم الفاخر وحلوياتهم مثل الفالوذج واللوزنج وغيرها مما استطابته نفوسهم، فخشي رضي الله عنه وأرضاه على دينه من دنياه، وأشفق على الآجلة من العاجلة، فجمع الناس في مسجد الكوفة وجعل يخطبهم. جمع الناس ووقف خطيبا بهم: أيها الناس، أيها الناس، إن الدنيا قد آذنت بالانقضاء، يعني قاربت على الانتهاء، ليست طويلة. إن الدنيا آذنت بالانقضاء، يعني توشك على الانقضاء، وأنتم منتقلون عنها إلى دار لا زوال فيها. هذه زائلة، هذه فانية، هذه الدنيا، لكن ستنتقلون إلى دار لا زوال فيها ولا نهاية، لا ختام فيها، فانتقلوا إليها، إلى تلك الدار بخير أعمالكم. العمل هنا. ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي كنت سابع المسلمين في وقت من الأوقات، سابع من أسلم، وما لنا طعام غير ورق الشجر حتى قرحت منه أشداقنا، ويقصد بأشداقنا شفاهنا وأمعاؤنا، يعني الشفاه تقرحت لأنهم يأكلون ورق الشجر، وكنا في ذلك الوقت فقط 7 مع النبي عليه الصلاة والسلام. ولقد التقطت بردة ذات يوم فشققتها بيني وبين سعد بن أبي وقاص، فأتزرت بنصفها وأتزر سعد بنصفها الآخر، يعني من شدة الفقر كان عنده إزار بردة لقطها فقسمها، شقها نصفين، أعطى نصفا لأخيه سعد بن أبي وقاص ونصفا له ليأتزروا بها من شدة فقرهم الذي كانوا فيه. فإذا نحن اليوم لم يبق منا واحد إلا وهو أمير على مصر من الأمصار، قد فتحت لنا الدنيا وصرنا أغنياء، وإني أعوذ بالله أن أكون عظيما عند نفسي صغيرا عند الله. يستعيذ بالله أن يعجب بنفسه وأن يطمع بما في الدنيا مما يتيسر له مما جاء بين يديه، ويكون عند الله بذلك قد صغر. قال: وإني أعوذ بالله أن أكون عظيما عند نفسي صغيرا عند الله. ثم استخلف عليهم رجلا منهم وودعهم
وهاجر إلى المدينة. هذا ما أسره. لماذا لم يعمر؟ لأنه أراد أن يترك هذا المتاع وهذا الغنى وهذه الزينة ويعود إلى مدينة الحبيب صلى الله عليه وسلم، ليعيش مع الحبيب صلى الله عليه وسلم هناك في بلد الحبيب، يعيش على حال يسيرة يأكل ويشرب منها ويخرج في سبيل الله، لا يريد زينة الدنيا رضي الله عنه. ثم استخلف رجلا فجعل خليفة عنه ليكون أميرا وذهب إلى المدينة، لكنه ماذا سيلقى هناك؟ سيلقى هناك أمير المؤمنين عمر، هل سيرضى؟ قدم على سيدنا عمر الفاروق رضي الله عنه وجعل يستعفيه من الولاية، يعني يطلب أن يعفيه من أن يكون واليا على البصرة، ويترجاه لكي يتركه ويعفيه من هذه المهمة. لكن سيدنا عمر أصر عليه إصرارا شديدا وأمره أمرا بالعودة إلى البصرة، فأذعن لأمر سيدنا عمر، لأن إطاعة الخليفة أمر واجب. أذعن لذلك لكن مكرها، لم يكن يريد الإمارة. وسيدنا عمر لماذا ألح عليه؟ لأنه يعرفه أنه أمين وأن الدنيا لن تفتنه، فلذلك سيكون عادلا. هذا رجل تقي صالح، وهذا الرجل الصالح يجب أن يكون في هذا المكان المناسب، هو الذي ينشر العدل. مثل هذا الرجل الذي لا تغره الدنيا وزينتها ينشر العدل بين الناس ويرقي الناس ويصلح أحوال الناس وينصح الناس، هذا ما نريده من أمتنا. أمثال سيدنا عتبة بن غزوان، هذا ما رآه سيدنا عمر حينما عينه. والله لقد أصاب سيدنا عمر حينما جعله قائدا على الجيش، قائد قوي ذكي تقي خائف من الله سبحانه وتعالى. فعاد إلى البصرة، لكنه في قلبه كاره أشد الكره لهذه الإمارة وهذه الولاية، فركب ناقته، لكنه في الطريق كان يدعو الله: اللهم لا تردني إليها، اللهم لا تردني إليها، اللهم لا تردني إليها. فماذا حصل؟ استجاب الله دعاءه، استجاب الله دعاء سيدنا عتبة بن غزوان، لم يعد إلى تلك المدينة. ما الذي حصل؟ عثرت ناقته رضي الله عنه، تعثرت في الطريق فوقع من عن ناقته، خر صريعا مات من فوره وفارق الحياة. لم يرد الدنيا، أراد الآخرة، أراد أن يقبضه الله تعالى إليه ولا يكون واليا عليها. أي قلب هذا؟ أي إيمان راسخ عند سيدنا عتبة. سيدنا عتبة بن غزوان من الذين صدقوا مع عهد الله عليه، واستجاب الله دعاءه، فارق الحياة دون أن يكون أميرا أو واليا. أراد الله فأحبه الله فقربه. هنيئا له. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بعد هذا إخوتي نكون قد وصلنا إلى نهاية قصتنا مع سيدنا عتبة بن غزوان رضي الله عنه، لكن نسأل الله تعالى أن يحقق قلوبنا على ما حقق به قلوب صحابة الحبيب صلى الله عليه وسلم المخلصين، الذين لم تكن الدنيا في أيديهم ولكن كانت في قلوبهم. نسأل الله تعالى أن لا يفتننا بما لدينا من مفاتن، ونحن نعلم أن فتن الدنيا كثيرة. نسأله جل في علاه أن يكرمنا بالإخلاص للعمل في الدعوة في سبيل الله، فوالله ما عملنا شيئا مثل ما عمل الصحابة رضي الله عنهم. أسأل الله العظيم أن يكرمنا وإياكم جميعا أحبتي للعمل في سبيل الله، للدعوة، الدعوة إلى الله، إصلاح النفس وإصلاح الناس، هذا ما نريد. ثم أن لا يفتننا سبحانه بما نرى في الدنيا، أن يقبضنا إليه غير فاتنين ولا مفتونين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة